هل سمعت هذا الهتاف من قبل؟ إنه في سوريا، رغم أن سوريا لا تشبه مصر ومصر لا تشبه تونس إلى غير ذلك من منطق مخالفة الذي سيق في مقام الخصوصية المانعة للعدوى. وماذا عن الحرية والكرامة؟ وهما كلمتان ثقيلتان عن السلطان، كيف أصبحتا على غير اتفاق؟ أعز مطالب الثائرين في تونس وليبيا واليمن، وكيف تتسللان الآن مثل ضوء الفجر في بلاد أخرى؟ وقائع الثورات تقول ليست الشعارات فقط هي التي تتشابه، بل السلوك، سلوك الثائرين، سلوك الحكام، باستثناء ليبيا التي هي استثناء في السياسة والقيادة مما لا سابق له. في سوريا يجري التشكيك في أهلية الثائرين بدمغهم بالسلفية تارة وبالإرهاب تارة أخرى، وبأن ما يجري مؤامرة فيها من الأيدي ما هو غربي وما هو عربي، وهو منطق يعتمد إلى تبرئة الشعب الطيب من الخروج على النظام والمطالبة بتغييره. لكن وراء ذلك الخطاب لجأت السلطات إلى تدابير عدة لتطبيق الثورة وإنزال راية مطالبها إلى الأرض.